السلام عليكم بنات الميمات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير، وهذا لا فيديو يلقاكم في احسن الاحوال. مرحبا بكم اليوم معايا في فيديو جديد ونهار جديد. اليوم ما شاء الله غادي نقدم معكم واحد الفطيره محشيه اللي صراحه الشكل ديالها كيجي رائع جدا، والطريقه اللي جد بسيطه وكتجي لذيذه، وانا متاكده الا جربتوها ما غاديش تستغناو عليها. فما نطولش عليكم، خليكم تشوفوا معايا المقادير والطريقه ديال التحضير ونبداو على بركه الله. هنايا البنات بالنسبه للمقادير صراحه اللي ساهلين بزاف. هنايا عندي 300 غرام من الطحين، ضروري يعني تستغربلوه كيف ما كنقول لكم ديما. هنا غادي نحتاج الخميره ديال الخبز، وانا هنايا عندي هذه مي اليابسه. نتوما عندكم الطريه ديروا واحد داك ما عارفين دابا مع يعني جو بارد، من الاحسن ديروا واحد المعلقه صغيره ولكن تكون عامره مزيان من الخميره ديال الخبز. هنا عندي كاس دافي، عندي معلقه كبيره ديال الزبده، هنايا راه ذوبتها واحد شويه. عندي معلقه صغيره من السكر، غادي نحتاج كذلك معلقه صغيره من الملحه وجوج معلقات كبار من الزيت. دونك هنا البنات اول حاجه غادي ندير الخميره ديالي ديال الخبز، غادي نضيفها على الحليب دافي كيف ما قلت لكم باش المهم تتفاعل مزيان حتى كتذوب. صافي هنا غادي نخلطها. هنا غادي ناخذ البول ديالي اللي غادي نجمع، غادي نضيف الطحين، غادي نضيف عليه معلقه صغيره كيف ما قلت لكم ديال السكر، غادي نضيف معلقه كبيره من الزبده، ضروري البنات تذوبوها واحد شويه. غادي ناخذ معلقه صغيره من الملحه، وهنايا غادي نضيف جوج معالق كبار من الزيت. وصافي وهنايا دابا غادي نبدا نضيف الحليب ديالي بشويه بشويه وانا كنجمع العجينه ديالي. وهنا البنات بالنسبه للعجينه خصكم تجيكم واحد العجينه اللي هي رطبه، المهم ما خصهاش تجي يعني جاريه، من دابا تشوفوا تعرفوا علاش ما خصهاش يعني تجيكم العجينه جاريه وتجي خفيفه وتجي رطبه. المهم هنا البنات كما كتشوفوا معايا من بعد ما جمعت العجينه ديالي، وهنا غادي نخدمها غير بشويه بيديا كما كتشوفوا. هنا البنات العجينه كتجي يعني رطبه، كتجي على هذا الشكل. صافي هنايا دابا غادي نفيميها وغادي نخليها ترتاح وندوزو نقادو الحشوه ديالنا. اي فوالا هنايا البنات دابا غادي ندوزو الحشوه. هنايا وضعت شويه من الزيت وزيت ديال الزيتون، تقدروا تضيفوا غير زيت الزيتون وانتم غتشوفوا على حسب اللي كتبغيو. بالنسبه للبنات الحشوه انا هنايا غادي نعطيكم كاقتراح، يعني تقدروا ديروا الحشوه اللي بغيتوها نتوما. هنايا انا عندي البصله كبيره قطعتها رقيقه مع جوج طروز ديال الثومه حكيتهم، وهنا عندي فلفله خديت وحده كبيره وقطعتها هكا كيف ما كتشوفوا رقيقه، غادي نديرهم يتشحروا. هنا البنات خديت خيزويه كبيره، الا كانت عندكم صغيره خذوا جوج كيف ما كتشوفوا حكيتها. وهنايا البنات خديت القليل من الزبده ديال الدجاج، لا ما كثرتش غير باش تعطيني واحد النسمه في الحشوه. تقدروا يعني تعوضوا فاش ما بغيتو الطون هذا الكفته اولا بلاش غير بالخضر راه كتجي زوينه. هنا كيف قلت لكم انا درت غير واحد الكميه اللي قليله باش تعطيني واحد النسمه في الحشوه وصافي. صافي هنايا دابا غادي نخلي هادشي يتشحر ليا واحد شويه. دونك هنايا البنات ما خليت كيف ما كتشوفوا الحشوه ديالي تشحرات شويه، مي غادي ندير دابا شويه ديال العطريه. اول حاجه غادي ندير الملحه، والملحه كتبقى على حسب ديال الذوق ديال اي واحد. غادي نضيف قليل من الابزار،
بالنسبه اللي كيبغي يدير الحار يدير الحار، داكشي على حسب. انا غادي ندير قليل من الخرقوم، قليل من السكينجبير، وهنايا غادي ناخذ القليل من الكوري بصح كيعطي واحد النسمه زوينه مع الدجاج. نديرها شويه صافي. وهنا اخر حاجه غادي ندير قليل من المعدنوس. فين غادي نحرك هادشي وغادي نخليه غير شويه البنات يزيد يتشحر ونحيدو. وهنا البنات كما كتشوفوا معايا من بعد ما العجينه ديالي ارتاحت هنا كما كتشوفوها طلعات صافي. هنايا كما كتشوفوا فرغت منها الهواء، ضروري يعني تفرغوها كاين منها الهواء صافي. هنا غادي ناخذ القليل من الطحين بالضروره، يعني تستعملوا الطحين. هنايا غادي نسرحها وغادي نسرحها على شكل دائره. داكشي علاش البنات قلت لكم في العجينه يعني ما خصهاش تكون كتلصق في اليد، ممكن تكون رطبه شاده في راسها، لان ملي كاين نقطعوها ما تعذبناش وصافي. وهنا كيف ما قلت لكم غادي نشكلها هكايا دائره. وهنا كنعاون بيدي صافي. هنا البنات كيف ما كتشوفوا معايا من بعد ما سرحت العجينه ديالي على شكل دائره، المهم ما تجيش عاوتاني رقيقه بزاف وما تجيش غليظه بزاف، تجي على هذا السمك هكا صافي. هنا كنقدها هكايا في الجناب باش تجيني مقاده صافي. هنايا دابا غادي نبدا نقطع. المهم البنات الا كانت عندكم الجراره ديال البيتزا قطعوها بالجراره ديال البيتزا، انا غادي نستعمل غير الموس لان ما لقيتش عند عكوسي الجراره ديال البيتزا. المهم هنايا كما شفتوا اللي ما عندوش عاوتاني راه كاين اللي ما تكونش عنده الجراره ديال البيتزا استعملوا موس اللي يكون ماضي وصافي. المهم هنا غادي نقطع على 4 وغادي من الجهه الاخرى. المهم تحاولوا يعني يجيو مقادين. هنا عاوتاني غادي نجي نعاود نقطع هكايا حتى بالموس البنات ما كيعذبش. اللي ما عندوش الجراره غير بالموس، غير يكون الموس ماضي وصافي. صافي هنايا عاوتاني غادي نجي ونبدا نقطع على هذا الشكل. شوف هكايا. الصراحه راه الطريقه باينه، راه غير التصويره ثاني في الفيديو التصويره راه مبينه راسها. صافي هنا دابا غادي ناخذهم. راه البنات راه ما كيلصقوا لا والو، واخا ديروا يعني وحده هكايا من فوق وحده. شوف ما كيلصقوش نهائيا. دونك هنا البنات خليت الحشوه ديالي حتى دابا يعني خليوها تبرد واحد شويه. هنا دابا غادي نضيف الفرomاج كما كتشوفوا غابي. هنايا خديت الموتزاريلا، تقدروا تضيفوا يعني اي فرماج عندكم، يعني من الاحسن تخليوها حتى تصفى لكم شويه عاد ديروا الفرماج، ما ديروش هو سخون. صافي هنا غادي نخلط. ومن هنا البنات خديت هاد البلاط ديال لاطار لي طارت، بلاط عليه بابي سولفيريزي. خديت البلا اللي غيدخل لكم الفران. صافي هنايا غادي ناخذ هاد البول هكا وغادي نوضعها كيف الوسط. صافي هنايا دابا غادي نبدا نهز المثلثات ديالي ونبدا نحط هكايا على هذا الشكل. وغادي نجي نبقى ندير في النص ديال الاولى غادي نحط عليها الثانيه هكايا. وانتم غادي شفتوا كنعمل على هذا الشكل.
الطريقه راه ساهله. صافي هنا كما كتشوفوا من بعد ما كملت المثلثات ديالي هنا راه دخلتهم كلهم. هنايا غادي ناخذ الحشوه ديالي ونبدا نضيفها على هذا الشكل. غادي ندورها كلها هكا. المهم هنا البنات دابا غادي نحيد بشويه هاد لو بول هاكي بشويه، ما تخافوش راه يعني كتبقى شاده راسها. شو المهم هنا دابا البنات غادي نبدا نلوي على هادشي، غنبقى نغطيهم على هاد الشكل. وهنايا ملي غادي نجي هاد الطرف هذا غادي ندخلو مزيان هاكي من التحت باش من طيب ما تحليناش وصافي. على هاد الشكل هنا ندخل مزيان. اصلا لاباس كما كتشوفوا يعني الحشوه ما تخافوش منها، يعني راه كتبقى شاده راسها. وهنا كنلصق مزيان من التحت. المهم هنا البنات خديت الصفر ديال البيض مع القليل، درت القليل ديال الصوجا، صوص ديال الصوجا وبيها باش غادي ندهن. وهنايا غادي نبدا ندهن. بالنسبه للبنات الفران انا اللي شعلت عليه من التحت ومن الفوق على 200 دوغري. اصلا ما مكحسش يعني الطياب بزاف دغيا. فريمون البنات غير جربوها راه كتجي لذيذه بزاف. كما شفتوا يعني الطريقه اللي ساهله بزاف، حتى في المنظر كتجي غزاله. المهم هنا البنات دابا صافي غادي ندخلها للفران ونرجع معكم ان شاء الله من الطيب. اي فوالا هنا البنات رجعت لكم بعد ما خرجتها من الفران. صافي هنايا غادي نخليها تدفى لي واحد شويه وغادي نقدمها في شي طبسيل. اي فوالا البنات كما كتشوفوا معايا الشكل النهائي هنايا من بعد ما خرجتها من الفران وخليتها بردات. وهنايا قدمتها على هذا الشكل كما كتشوفوا. وضعت القليل من شويه ديال الخاص، الكركاع اون طوماط سوريز. تبقاو تقدموا كما كتشوفوا البنات. كما كتشوفوا يعني المنظر ديالها كيجي رائع بزاف وكتجي لذيذه. انا متاكده الا جربتوها غادي تعجبكم. كما كتشوفوا جايه محمره، كتجي محمره من التحت ومن الفوق. وما نوريكم كيفاش هي من التحت. فكنتمنى لا فيديو ديال هذا النهار تعجبكم. تهلاو في ريتكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.